No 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 الدراري، قفرت، غنموت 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 غنموت. السلام عليكم الدراري، كي دايرين؟ معكم بيدوكس، مرحبا بكم في الحلقة رقم 2 ديال Minecraft Hardcore. غنبداو l'épisode ديال هذا النهار، وكما كتشوفوا عندي هنا واحد الفران غندوب فيه هاد 4 ديال ال iron باش نصايب واحد ال boot. شنو خاصني من الدرع؟ خاصني هذاك ال casque، خاصني السروال، وخاصني واحد ال boot اللي حنا دابا كنقادو فيه. شنو غنديرو دابا؟ كما شفتوا في الحلقة اللي فاتت كنا جمعنا الموارد بزاف ديال، المهم جمعنا ديك الاساسيات ديال الموارد، صايبنا واحد الناموسيه، المهم جمعنا قادينا الادوات بحال السيف مثلا، pickaxe وال axe الى اخره. وفي هاد l'épisode هادي غادي نخرجوا نغامروا واحد شوية في هاد ال ravine اللي كاينه حدانا، نحفروا هنايا مثلا. و كما كتشوفوا هنا عندنا واحد ال ravine خطيرة بزاف هادي، واو. واخا ما نساوش اننا كنلعبوا في hardcore، خاصني نركز مزيان وما نغلطش. واخا دابا خاصني نصايب ال boot، نحطو هنا crafting. عندي باش نصايب السروال، نصايب السروال حسن. شحال؟ 7، مزيانه هي هذيك. واخا دابا عندي سروال، عندي chestplate. دابا غنهبطو لتحت. واخا ارى الفران، شحال عندي ديال الدجاج؟ 8، مزيانه. واحد البيضة، بيضة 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 بيضة، لا دجاجه عطات لينا دجاجه، نخليها هنايا، نخليها هنايا. وغنهبط انا لتحت نشوف من شنو كاين في هاد ال ravine. نهبطو غير بشوية. كنتو قلتو لي في الفيديو اللي فات كانت الاضاءة فيه شوية ماشي حتى ليه، غنزيد ليه الاضاءة لهذا الفيديو هذا. ولتحت كاين ال charbon غنهبطو ليه، ولكن انه خطر كبير هنا. راه لي البلوكات، les blocs اللي غادي نقدروا لينا بحال ديما، بحال دايما. اوب okay مزيان. واخا شنو غندير؟ غندير واحد الطريقة هنايا باش ما نطيحش. ناخذ شوية ديال ال charbon، نجمعوا ال charbon. واخا شحال عندي ديال ال charbon؟ عندي 16، بارك عليا واقيلا بلا ما نبقى نجمع هنايا. غنهبطوا تحت، غنهبطوا تحت. okay تحت الدجاجة. lol. تحت دجاجة، ضحكتني والله. لا واخا علامة دجاجة هادي. نديرو واحد الدروج ونهبطو لل ravine والليلي هالية. يلا نهبطو، خاصني شوية ديال الضو. قلتو لي بقى دير les torches، ها هما les torches، ها هما الشمع، درنا لكم الشمع. او لا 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 لا، حذاري حذاري حذاري، محاولة خطيرة. نديرو هنا واحد الطريق. دابا الا هبط عارف باللي غيتجمعوا عليا الزومبي وغادي يقتلوني يعني بسهولة كبيرة. واخا شنو غندير؟ غندير واحد الطريقة هنا كتهبط، nice مزيان. او الحديد بزاف. okay غنمشي لهداك الحديد، ما نقدرش نخليه باش نصايب ال boot ونصايب ال casque اللي بقاو ليا من الدرع ديالي. يلا نحفرو. فينا هو الحديد؟ هاد المغامرة على الحديد. okay مزيان، نحفرو هادو. okay ناخدو هادو، ناخدو هادي مزيان. وبقات لينا هادي الحبة هادي وخديناها، nice. تسحب ليها غطيح. ما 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 غندير واحد الحجرة هنا، نهبط واحد الحجرة هنا. حذاري حذاري حذاري، قربت النهاية ديالي. No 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 no، خاصناش نموتو. شمع شمع شمع، كنت نسيت. ندير واحد الطريق هنا. Okay، قربنا نوصلو، قربنا نوصلو لتحت، ولكن هادشي ما كيفرحش بزاف. دير واحد ال torche هنا، اللي كاين واحد ال creeper. وا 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 وا، ويلي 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 ويلي، شنو كيستناني؟ ويلي ويلي. قتلو هذا، هيك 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 هيك. Wow، زيد زيد. Okay، بقى هذا، بقى هذا، بقى لينا هذا، بقى لينا هذا المسخوط. Okay، عطاو لي القديد، غنمشي ناخذ القديد. احسن لحم كاين في ماينكرافت هو هذا اللحم ديال القديد. نديرو شوية ديال الضوء، الضوء دائما خاصنا نديرو الضوء باش ما يتسبوناش لينا شي واحد في الكماره. وايضا الضوء واخا. دابا غنمشي نقلب. Okay، لقيتو. كنت باغي نقول غنمشي نقلب على الحديد، ولكن okay، باش نكمل ال casque وغيكون عندي full iron، يعني درع كامل ديال الحديد. Okay، ما يعني ما تعذبناش عليه بزاف باش نديرو هاد الدرع. حطو هنا هذا. او واحد الحاجة اللي بلانيتها عاوتاني هي غنخرجوا برا، غنمشيو نقلبوا على سميتو، على شي بلاصة مزيانه باش نديرو فيها الدار. وكما كتشوفوا جا الصباح، خاصنا دغيا نبروفيتيو هذا الصباح هذا وما نضيعوش بزاف ديال الوقت في هذا ال ravine هذا اللي بان لي اننا هزينا منها كاع الموارد اللي كنا محتاجينهم، منهم الحديد ومنهم بطبيعة الحال ال charbon او الفاخر كما كنقولوا ليه حنايا. اذا الدراري، المهم كنتمنى تكون كتعجب لكم هاد السلسلة هذه وتستمروا في الدعم ديال هاد السلسلة هذه. والمهم بقاو تبارطاجيو الفيديوهات وداكشي كامل. غناخدو هاد الحبة هادي اللي بقات لينا، غنمشيو للفران فين هو، ناخدو الحديد، نكمل داكشي اللي بقى ليا من الدرع. شنو بقى ليا؟ سنا باش نتاكد، بقى ليا الصباط، بقى ليا ال bottes هو واجد نلبسوه، وبقى ليا ال casque. صافي، غادي نكون واجد على 100% وغادي نمشيو بحالنا. جوج ديال الحبات ديال ال iron بقى لينا. المهم غنخليوه يطيب وغنمشيو، غنمشي نستكشف هاد البلاصة هادي، نشوف اش كاين فيها. وكاين المزيد من هذا الحديد. المهم مزيان، nice، ناخذوه و ناخذ هادشي كامل وغنكمل عاوتاني هاد البلاصة هادي اللي ما شفتهاش، غنشوف شنو كاين فيها. كاين فيها بزاف ديال الفحم. واخا غنخلي الفحم دابا، ما غاديش سميتو، ما غاديش نجمعو. وعندنا هنا جوج ديال ال creeper، خاصني دغيا ندير الضو، ولكن خطر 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 كبير هذا. رب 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 رب. Okay، عندي شي بلوكات، اي بلوكات ممكنة باش نسد بيهم هاد البلاصة هادي ما يدخلوش عندي هاد المخلوقات الجميله؟ No. Okay، سد سد سد. نديرو غير هاد ال sécurité هادي. و خاصني نصايب les torches. شمع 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 شمع. ما عنديش الخشب، خاصني نخرج برا ضروري ضروري. واخا الدراري، غنخلي هذيك البلاصه، ما غاديش غنقتل. واخا غنقتلو هاد ال creeper وغنخرجو. الا خرجت هكا غنكون خواف، مبغيناش نكونو خواف. اوه، طردك ولد الحرام. No، واع، ضربه وحده كيطردك. واخا غنصايب هاد الربعه د الشمعات هادو اللي بقاو ليا، وخاصني الخشب، تسالى لي الخشب. صافي، هاد ال ravine واقيلا كتسالي لهيه. غير غنتاكد واش كاين مازال الحديد او لا. صافي، زينا كاع داك الحديد اللي كنا محتاجينه. او خطر كبير هنايا دابا الا بقيت هنايا خاصني نخرج دابا. ما عرفتش واش جا الليل عاوتاني ولا مازال الصباح. تشوفوا مازال الصباح. مزيان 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 مزيان. دابا غنخرجوا وغنمشيو نقلبوا شوية عاوتاني، نجمعوا شوية ديال الموارد اللي نقصوا ليا بزاف. مثلا الخشب دابا تسالى ليا. واخا، فين درت هذاك الفران؟ فين هو الفران؟ ها هو، مزيان. Okay، غنصايب ال casque اللي كان بقى ليا وغنمشي بحالي. يلا نطلعو الفوق. Okay، ال mob اللي كيخوفني بزاف هو ال skeleton. هو الخطر ديال هاد البلايص هادو ديال ال ravine، ممكن يشير عليك ويخرج عليك، يخرج عليك تماما ولد الحرام. ارى ليا ديك الريشة اللي عندك. no ما عندوش. okay معليش. او مزيان nice، لقينا هادو arrows nice. واخا شنو غيمكن لينا نديرو في هاد l'épisode هادي؟ كما قلت لكم غنمشيو نقلبوا على شي بلاصة هكا نديرو فيها الدار. وهاد ال village هذا واقيلا غادي نسمح فيه. غنخليه، غناخد ليهم غير هادوك المكتبات هادوك غنحتاجهم باش نصايب داكشي ديال l'enchantement. واخا ندخلو. فين هي هاديك المكتبه؟ فين هي المكتبه؟ نرسو هذا، لا ما كايناش هنا مكتبه، ما عندهمش مكتبه واقيلا هادو، ما عندهمش. okay واخا معليش، المهم صافي باركه. wow enderman، شفت enderman في عز الصباح، enderman في عز الصباح. ما كاع شنو هو enderman؟ enderman هو واحد ال mob اللي هو من الحيوانات الوحوش الجميلة اللي كاينين في ماينكرافت. مالو هاد enderman؟ هاد enderman الا شفتي فيه كيبقى كي téléporta بزاف وكيسطي لك دماغك. واخا. wow فيا الجوع، خصني ناكل. كل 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 كل. وغنحيد، غنمشي نبعد على هاد سميتو، هاد سميتهم plains، وغنمشي نقلب على شي biome جديد. غنقتلو شوية ديال القرع، علاش؟ باش سميتو الجلد، غنحتاج الجلد باش نصايب الكتب ديال التطوير ديال الاسلحه، التطوير السحري ديال الاسلحه. واخا من غير هذا ما شنو عندنا عاوتاني نديرو؟ خاصنا، قلت لكم خاصنا نلقاو biome جديد، حيت هاد البلاصة هادي بانت لي انها خاوية بزاف، ما فيها ما يدار. واخا غنجمع شوية ديال هاد الخشب هذا، هاد الخشب ممكن يجي زوين، نديكوريو به الدار. علاش لا؟ غناخدو واحد شوية ديال هاد الخشب الكحل. يلا جمع. طرارم بام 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 بام. شحال غنجمع؟ ما عرفتش شحال غنجمع. المهم غنقطع شوية ديال العود ونديه معايا باش نصايبو به الدار. واقيلا غنصايب به السقف اولا سميتو الارضية ديال الدار، ما متاكدش بزاف. غنشوفو من بعد شنو غنديرو به. ناخدو هادو. و شحال عندي؟ غناخد غير stack وغنكتفي بهداك stack. بارك علينا. شوفوا هذا مشروم، ناخدو معنا المشروم ونكملو داكشي اللي كنا كنديروه. nice. okay هادي okay مزيان. شحال جمعت؟ 29 حبه ديال سميتو ديال الخشب. لا okay الدراري قولوا لي في ال commentaire واش بغيتو تشوفوا اي حاجة كنديرها. وقيلا انا كنشوف انه خاصني نسجل اي حاجة باش تشوفوا اللحظة فين غنموت. ضروري مثلا ممكن نموت في اي لحظه، اذا خاصني نسجل اي حاجة، نكومونتي اي حاجة وما عرفت. المهم هذه هي وجهه النظر ديالي انا. خاصني نسجل اي حاجة كتوقع باش يعني تقاسموا هذيك اللحظة فين غنموت، واي لحظة يعني في سميتو كتوقع ليا، كنجمع الخشب او كندير اي حاجة تشوفوا. عندنا واحد الدجاجة، انا دجاجه لاباس بها. راه ليا شحال عطات ليا؟ ما عرفتش الدجاج اللي عندي انا في هذا العالم ما كيعطيش الريش. عرفت مالو، نتفوه مسكين. واخا نشوفوا هادي عاوتاني واش تعطي لينا شي ريشه. عطات لينا ريشه مزيان، 7 ديال الريشات. هاد الريش هذا غنصايب به كما قلت في l'épisode اللي فاتت الاسهم. مازال ما لقيتش ال gravel، واخا ال gravel يعني كتير كتير بزاف في la version جديدة ديال ماينكرافت. زادوه يعني بكثرة بزاف، خصوصا في المحيطات كيكون بزاف. الا ما لقيتش gravel غنمشي نقلب عليه. في سميتو في البحر مثلا موجود بزاف، وكاين في الكهوف غادي نلقاوه، ما كاين مشكل من هذه الناحية هذه غادي نلقاوه، انا متاكد اننا غنلقاوه. وكملت stack ديال الخشب ولا باقي؟ بقى ليا غير واحد شويه، غادي نكملوه دابا. و وفي نفس الوقت غادي نكملوا الطريق ديالنا، نمشيو يعني من هذا الاتجاه هذا، نشوفوا واش غادي نلقاو كما قلنا بلاصة المناسبة باش نديرو الدار. OK، هاد البلاصة هادي فيها كاينه عندنا واحد الصحراء وقيله. non non non، ماشي الصحراء هادي، هذا البحر العادي، كما كتشوفوا la plage. شكون باغي يصيف في هاد البلاصة هادي يجي لهنا. OK الدراري، من ناحية ال seed ديال هاد العالم الا بغيتوه غادي نكتب لكم ال seed ديال هاد العالم هذا، و حتى ال seed ديال السلسلة الاخرى اللي سميتها ال single player غادي نديرها لكم في l'épisode الجاية. كان مازال كنوجد في l'épisode، و اسمحوا لي تعطلت واحد شوية ال single player vanilla. وهذا هو ال seed، خذوه. OK nice، يلا OK لقينا ال gravel، هادشي مزيان بزاف. او تحت، non non non، هنا كاينه واحد الكهف، او كاين واحد الكهف، طلعوا. غنهبط ليه دابا لهاد الكهف هذا، ولكن قبل غنجمع شوية ديال القصب هذا. قصب، جمع القصب. OK غنصايب واحد الباله. OK خاصني باله، نصايبها ديال الحديد. ولكن OK خاصني نصايب هاد stick اولا. دابا نحطو هذا هنا، هذا هنا، nice. دابا نجمع شوية ديال ال gravel. OK شحال عطات ليا ديال ال flint؟ 3 ديال الحبات ديال ال flint، pas mal. غنكملو كنجمعو نشوف واش غادي يخرج لينا اكثر ديال ال flint. OK ها هي وحده. او بدا يجي الليل، كي غنبات في هاد البلاصة هادي. او عندنا اللافا قريبه من هاد البلاصة هادي، مزيان. لافا، عندنا كهف وال flint باش نصايبو الاسهم، مزيان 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 بزاف. دابا غنبقاو غندوزو الليلة في هاد البلاصة هادي، دايرين بحال الرحاله، كندوزو الليلة في كل بلاصة. ناخدو هادو ارحل، نحطو هذا هنا، نحطو هذا هنا. و شنو خاصني نورغانيزي واحد شوية هادشي، نصايبو واحد الصندوق، علاش لا. هاد الصنيديق هنايا نحطو فيه بابا بابا بابا، شنو غنحطو فيه؟ نحطو فيه هذا مثلا، تخربيق وصافي. OK بداو يتسبوناو، كنت عارفها والله كنت عارفها. نديرو هنا هادو، وغندير الناموسيه في هاد الجنب هذا، نديرها في القنت. فين هو هذاك خينا؟ طاح هنا، ما تقوليش طاح، je sais pas. المهم واقيلا غنهبطو لتحت لهاد ال cave. فكرة مزيانه. Flint. OK non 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 non، اوف اوف، oui والله الا ولد الحرام خلعني. شوفوا واش باقي شي skeleton الفوق. زيارة من skeleton. OK غنعس غنعس. اوف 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 اوف، أوف. هذا خطر كبير. غنخليو هادشي يطيب هنايا، غناخد النص ديال هادشي ولا ناخد اكثر. OK و شنو غنخلي هنا باش ما نمشيش يعني عامر بزاف. غنصايبو، خليونا نصايبو شوية ديال الاسهم. وما عنديش الخيط، ضروري بزاف باش تصايب سميتهم الخيط باش تصايب ال bow القوس. غنهبط هنايا، ضروري ما خاصني نهبط. Okay، غنخلي هادو هنا، هذا هنا، هذا هنا، هذا هنا، هذا هنا. هاد البيضة هادي غادي نفنشوها دابا. هب، خرج لنا واحد الفروج صغير، نخليوه هنا ونهبطو. Okay، وجدوا راسكم. No، اوف، no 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 no، غلط كبير. استنى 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 استنى. الشمع الشمع الشمع، ضروري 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 الشمع. Okay، stack. شحال عندي stack؟ مزيان. دابا نهبط. هاك قتلوه. Okay، nice. اوف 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 اوف، اوف. شوية ديال الضو. Okay، هنا عندنا الحديد. اوه، creeper creeper creeper، no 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 no. Okay، الحمد لله ما وقع والو. و no no، araignée araignée، no، طفرنا. اوف اوف، اوه، مزيان مزيان مزيان. عطات لي الخيط. شحال ديال الخيط؟ جوج. بقات ليا وحده باش نصايب القوس. نشيرو على باباهم. اوف، شكون كيضرب؟ شكون كيضرب؟ خاصني حجر، خاصني حجر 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 حجر. No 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 no. الدراري، قفر قفرطة، غنموت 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 غنموت. No no، غنموت غنموت والله غنموت. No no، ما بغيتش نموت والله، ما بغيت نموت، بغيت نموت. No، sit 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 sit، please، باش نموت. ارى اي حاجة اي حاجة. اوف، الشمعة شنو؟ اسمحوا لي. خطر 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 خطر. واو واو واو، لعب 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 hardcore. واو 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 واو. المهم الدراري، غنخليو l'épisode ديال هاد النهار هنايا. كنت غنموت، و ان شاء الله نكملوا في l'épisode الجاي. ممكن نتمنى تكون عجبت لكم هاد المغامرة هادي. شوفوا، المهم بدون تعليق. واخا، ما تنساوش تابوناو وتبارطاجيو الفيديو، ومهم تشجعونا باش نكملوا هاد السلسلة هادي. Bye، السلام عليكم، تهلاو. استطاع ميدوكس النجاة بحياته هذه المرة، رغم أن مجموعة من الهياكل العظمية والزومبي هاجمته في كهف الموت. يا ترى هل سيستطيع ميدوكس الخروج من هذا الكهف حيا؟ سنكتشف هذا في خضم الحلقة المقبلة.